نجي كرعد ما بس من ملي ولا قدها لما سجلكم مختك تدرس ما بش بياس وبشاقة خود يصرف علينا يا ما بش طلبة الله ابوك يطلبون ما بش طلبة الله ما قدركمش يعني تسجلوا امل ما قدرناش لما كم يشتوا منكم 12 12 كردوكم ما عرفتش أروح درس لما ما خلوكم تدرسوا عشت بياس كم دوروا منكم 12 24,000 24,000 ومدير المدرسة موقع ما رضيش كلام كردكم من الفصل دحين امل ما تدرس اختك ولا شيء ما حد رضي يدخلنا قالوا اشتوا بياس خير يدفعوا دفعة واحدة ما رضيش يخلونا ندرس كردوا الطلاب كردونا ولا واحد يا ولا قال لهم المدير خلوهم يدرسوا ولا شيء ولا قال لهم حاجة سأل المدير كردنا انت واختك كردني أنا وأختي والله وابوك ما بش طلبة الله خير ما بش طلبت الله خيرات كودكم كودي حصل على خير كيف تفعلوا بالصرفة بالأكل بالشيء كذا متى موديها بس اشتري لنا حاجة وابو قالوا رهن مو رهن البطاقة بمو قيمة الخبز رهن البطاقة بقيمة الخبز باينة بالمفرق وانتم كم منكم اخوة 4 والبيت معكم بيت لا جالسنا من بيت لبيت بالإيجار بالإياء الإيجار ما نحصل ايوه لا حول ولا قوة الا بالله. والبيت جزعكم من البيت الاول أيوة بسبب ما بسبب الإيجار ما لقيتم شقة الإياء ما لقيناش حسبنا و يعني ما اقدرش ابوك يخرج مثلا يطلب والله باي بقعة ما لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ان شاء الله انهم يسمعوا خبرك ويتعاونوا معكم ان شاء الله ما تطلبش يعني من اي احد شيء ولا حاجة